بسم الله الرحمن الرحيم قل لعبادي الذين آمنوا يقيموا الصلاة وينفقوا مما رزقناهم سرا. ما شاء الله. وينفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية. سبحان الله. وينفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية من قبل أن يأتي يوم لا سرا وعلانية من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من
الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من الله ما شاء الله. وسخر لهم الفلك لتجري في البحر بأمره وسخر وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن
رب إنهن أضللن كثيرا من الناس رب إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور بسم الله الرحمن الرحيم علم خلق وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام فيها
الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما سنقرئك فلا تنسى سنقرئك فلا تنسى إلا ما इस तरह की मज़ीद बेहतरीन वीडियोज़ देखने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि आइंदा हमारी वीडियोज़ अब तक पहुंचती रहे।